سهل يعني. اوكي، التوبكس يا شباب اللي انتم شايفينها دي هي دي التوبكس اللي داخله في امتحان الفاينل. اول حاجه بالنسبه للستاب، انت ما عندكش في السميث شارت اي توبك خالص داخل في الامتحان الا بس الستاب. الستاب اللي هو ممكن يكون سيريس، ممكن يكون شنط، وطبعا انتوا عارفين الشنط والسيريس دول ممكن يكون اوبن او شورت. فلكن السميث شارت الجنرال او اللامبد دول مش داخلين في الاكزام. اوكي. الحاجه الثانيه اللي داخله في الامتحان الريكتانجل لوب جايد، وانا باكد برضو ان الريكتانجل لوب جايد بيبقى ليه كمان درايف زي ما جبتكم في الكويز اللي فات ده كده مثلا، غير المسائل. السيركل لوب جايد مفيش درايف خالص فيه. يعني السيركل لوب جايد بس انت بيديك القوانين جيفن وتحل على طول بيها. اوكي. الحاجه اللي بعديها المايكرو ستيب. طبعا ممكن يجيك مايكرو ستيب عادي خالص، يعني ايه؟ يعني يقول لك مثلا احسب لي مثلا الويتس واللينس، او زي اللي جه في الميد كده يا دكتور؟ ماركو هو ستريب زي اللي جه في الميد ولا؟ ممكن، انا طبعا مش فاكر بجد في 200 ايه بصراحه، بس يعني هو غالبا هو نوعين من مايكرو ستريب. يعني ممكن اعمل لكم شير كمان سكرين للقوانين كمان شويه، واقول لك مثلا ايه النوعين. في نوع بيطلب منك الويتس، يعني اعمل ديزاين وتجيب الويتس بكام، واخد بالك، والفيس شيفت بكام تعرف اللينس، او يروح مديك هو الويتس يعني ويطلب منك الزد اللي هي كاركترستيك امبيدنس. يعني في الحالتين القوانين جيفن، يعني في الحالتين ده او ده القوانين جيفن. انت بس كل اللي تعرفه هو الدايمنشن او الجيفنز دي هي ايه، فتعرف تجيب بقى يا ترى هتجيب الويتس ولا هتجيب الزد كاركترستيك امبيدنس. ده مايكرو ستريب، ومهم جدا مايكرو ستريب، لان زي ما قلت لكم مايكرو ستريب ممكن يتداخل مع الترانسفورمر او يتداخل مع البار ديفايدر، وده اللي حصل في اخر مساله في المنهج خالص، يعني اللي انا كمان شويه ممكن هعمل لكم شير سكرين ليها يعني. بعد كده في ترانسفورمر، اللامدا 4 ترانسفورمر، والدرايف ازاي اصلا في درايف فيها. الدرايف اللي خدناه ازاي نعمل نستنتج ان جت ازاي لامدا 4 ترانسفورمر، وازاي بنحسب الباندويتس في الترانسفورمر، وازاي نمبلمنت ات يوزنج مايكرو ستريب. ده اللي برده كان بعد الميد ترم. وبعدين البارامترز نفسها، البارامترز الزد والواي والاي بي سي والاس. اوكي. وبعد كده الكابلر، وبعد كده الباور ديفايدر، سواء الباور ديفايدر عادي تي جنكشن او الويلكسون باور ديفايدر اللي فيه مقاومه. اوكي. طيب النهارده انا شايف الناس اول حاجه قالتها النهارده ان احنا عايزين نشوف الباور ديفايدر مثلا، ايه فكرته او نراجع عليه مثلا. فممكن النهارده نعمل ايه؟ نعمل هايلايت للباور ديفايدر اللي هو التي جنكشن والإكسون باور ديفايدر والكابلر والكابلر. يقدر. والكابلر وكان اوكي. في كذا سؤال يا دكتور في الريكتانجلر والسيركلر لو ينفع. اوكي. طيب اللي انتوا عايزينه يعني. ممكن الاول نبدا بالباور ديفايدر والإكسون والكابلر، وبعد كده ممكن نرجع للريكتانجلر اوف جايد. اوكي ماشي. خليني اشير سكرين للليكتشر الباور ديفايدر. طيب لو احنا جينا هنا وقلنا يعني ايه هو فكره الباور ديفايدر عامه يعني، او الكابلر. اول حاجه نتكلم عن الباور ديفايدر. دلوقتي الباور ديفايدر، يعني لو احنا شفنا شكل سيمبل قوي منه، وليكن الشكل اللي تحت ده، يعني خلينا الاول من الاخر الاول ممكن يجيب نتيجه كويسه يعني. هي كل فكرته يا جماعه، انت كنت في المايكرو ستريب بتعمل ايه؟ يعني لو انت خدت المايكرو ستريب في البدايه، كانت المايكرو ستريب عباره عن انت عندك ادي بورد اهي. الجرين ده هو عباره عن الدايركتريك يعني، وطبعا تحت في معدن، واللي فوق الطب. فانت مايكرو ستريب بالنسبه لك لو انت جيت حبيت تقول هي فين مايكرو ستريب، هو ده. مش ده عباره عن لاين مايكرو ستريب اهو لويتس. اوكي. فده بالنسبه لك عباره عن مايكرو ستريب عادي. امال ايه حكايه الديفايدر بقى دي وكل القصه؟ انا عايز اقسم المايكرويف الماشي هنا على اتنين بورتين. يعني عايز اقسم مجموعه عندك مثلا 100 واط او عندك 100 فولت، عايز تقسمهم على اتنين. فكل اللي هتعمله عملت مفترق طرق بالشكل اللي انت شايفه ده. يعني ده عباره عن ايه؟ ده كانك قسمت طريق فوق وطريق تحت. فاختصار الباور ديفايدر ان انت عايز عندك حاجه عايز تقسمها على اثنين، او على فكره ثلاثه او اربعه او خمسه. يعني نمبر اوف بورتس اللي هم دول ممكن يبقى اكتر من كده بكتير، بس هي السيري واحده. طيب فاول حاجه بتسال نفسك،
هل انت اصلا عايز تقسم الباور اللي هنا، هل تقسمها على البورت الثاني والثالث دول ايكوال ولا مش ايكوال؟ يعني ايه؟ يعني انا مثلا معايا هنا مثلا سي مثلا 100 فولت، عايز تودي على بورت 2 وبورت 3 50 و50 مثلا ولا لا؟ ده السؤال الثاني. اذا معنى كده ان الديفايدر ده هو بيقسم الباور، ممكن انت تحدد له يقسمها بالتساوي او مش ايكوال. طيب اعمل القصه دي ازاي بقى؟ احنا عارفين ان في الاول وفي الاخر اللاين اللي فوق ده، الويتس بتاعه اللي انتم شايفينه ده بيتحدد بيزد على ايه؟ يعني الويتس ده اللي اشمعنى هنا تخين وهنا رفيع وهنا اتخن سنه، يعني بقى ارفع حاجه دي وبعد كده ده ارفع اكتر. فالويتس بتاع اللاين ده بيتحدد على الكاركترستيك امبيدنس. وانتوا عارفين دايما ان في ريليشن مهمه جدا جدا ما بين الباور والامبيدنس. يعني حتى لو انت يعني ما خدتش مايكرويف انجينيرنج او ما شفت، مش فاكر القصه دي، هتلاقي ان انت في السيركت زمان كان بيقول لك الباور ايكوال في سكوير على في سكوير اي سكوير في ار او في سكوير على ار. معنى كده ان في ريليشن بتوين ار وبتوين مين كمان بقى، وبتوين الباور. وده اللي احنا عايزين نتكلم فيه. هل الحته دي مفهومه يا شباب؟ الجزء اللي انا بشرحه دلوقتي ده مفهوم؟ تمام يا دكتور. طيب يبقى احنا دلوقتي قدرنا نمسك خيط ان في ريليشن بتوين الباور وبتوين الامبيدنس، احنا عارفينها من زمان، بس عايزين بقى نطبقها على المايكرو ستريب. فتعالوا نشوف هيحصل ازاي. فاول حاجه فكرنا فيها اللي هي الديزاين ايكويشنز دي، هي انت في الاخر وفي الاول بقى عندك هنا انبوت بورت اسمه باور واحد داخل، وعندك هنا اهو، وعندك هنا باور 2 وباور 3. اول حاجه انت بتفكر فيها هي الباور هنا، مش ده كله اصلا دول مع بعض امباريل؟ يعني اللاين ده كده امباريل مع اللاين ده، امباريل مع اللاين ده. وبالتالي اول حاجه لاحظتها ان الفولتج واحد، يعني الفولتج هنا هو الفولتج هنا هو الفولتج هنا، يعني الفولت واحد. وبالتالي لما احب اوصف الباور هنا بكام، فاقول والله نص الواي نوت مضروب في الفي سكوير. طب الباور هنا بكام؟ نص الواي مثلا واحد مضروب في الفي سكوير. طب هنا الباور بكام؟ نص الواي 2. مع كده ان اللي بيحدد الفولتج هيروح بكام او الباور هيروح بكام على البورتس دي مش الفولت، امال مين بقى؟ الامبيدنس او عكسها اللي هي الواي. يعني انت لو عرفت انت حددت هنا الواي دي بكام ودي بكام ودي بكام، تقدر تحدد يا ترى الباور اللي خارج هنا عند البي 2 والبي 3 بكام. يعني من المنظر اللي انتم شايفينه ده، عشان هم بارallel فالفولتج واحد، ففي في الايكويشنز بتاعت الباور دي لما نحب نتكلم على بي واحد بكام، اللي بيتحكم فيها هو مين؟ الواي واحد. طيب البي 2 بكام؟ بيتحكم فيها مين؟ الواي 2. هو الفي ده ملوش حريه، ما هو اصلا بارallel، مش فارقه الفولتج هنا من الفولتج فين، من الفولتج في البورت ده على البورت ده على البورت ده، مش فارقه خالص يعني. وبالتالي ظهرت هنا حاجه تقول لك ايه؟ اول حاجه منطقيه، الباور اللي داخل ده بيساوي مجموعه اللي خارج، اكيد طبعا انت مدخل 100 اكيد هتقسمه. طيب وعشان اتحكم بقى، اتحكم في الباور اللي طالع على بي 2 وعلى بي 1 ده، كل اللي هعمله اتحكم في الواي. طب فين الكلام ده؟ انا والله احنا هنعمل لك ايكويشنز هنا ظريفه جدا، هتقول لك في الاخر ان الواي نوت ده اكيد لازم، يعني لازم في الاخر دول بارallel كومباينيشن. فعشان برضه اطمن الماتشنج بتاعي لازم يكون الواي واحد والواي 2 دول، سوري، الواي واحد والواي 2 دول البارallel بتاعهم، يعني ده واحد ده مع ده امبارallel، الايكويفالنت بيساوي واي نوت عشان تضمن ماتشنج. يعني في الاخر لو ده 50 اوم، سوري بيتحرك تاني، لو ده 50 اوم لازم يكون واي و2 وواي واحد دول لما اجمعهم مع بعض امبارallel، ناخدهم بارallel حسب تربهم مع مجموعهم يطلع بكام؟ باي نوت، عشان ابقى ضامن الماتشنج. اوكي، لان في الاخر ده عباره عن مثلا 50 اوم، ده 50 اوم، لازم يكون شايف ده مع ده 50 اوم. اوكي، عشان اضمن ضمن الماتشنج اللي احنا كنا قايلينه في الترانسفورمر يعني. فدي حبه القوانين نفسها اللي استنتجناها. يبقى احنا كده كانك بتقول ان في فاكتور اوف ديزاين، انت بتقول البي 2 ده والله هيساوي فاكتور اسمه كي سكوير في البي 1. يبقى اذا نفس الكلام اللي هتقوله بين البي 2 والبي 1 هو اللي هتقوله بين الواي 2 والواي 1، ان في فاكتور اسمه كي 2. ونفس الكلام اللي هتقوله على الواي انت ممكن تشقلبه وتخليه زد، يبقى زد 1 بيساوي كي سكوير في زد 2. ومن هنا بنطلع بالريليشن بين الامبيدنس اللي عندك. يعني ايه؟ هتقول والله ان زد 1 دي بيساوي 1 بلس الفاكتور ده مضروب في زد نوت،
فانت عايز تثبت ان في واحد بس عندك الانبوت ده، انت عارف مثلا زد نوت، وعايز تعرف الاوتبوت 2 او 3، فتروح مثبت مين؟ اثبت الانيشال اللي هو الانبوت ده، فاقول والله ان زد واحد دي بيساوي 1 بلس كي سكوير زد نوت، وزد 2 ايكوال 1 بلس كي سكوير على كي سكوير زد نوت. يعني انت عرفت بكام زد نوت، اوكي، وعرفت بكام الكي الفاكتور اللي انت عايز تحدده اصلا، يعني عايز نسبه قد ايه مثلا، عايز الباور الثاني ده ضعف الباور الاولاني او هكذا. يبقى اذا الكي ده الفاكتور بتاع الريشيو يعني بين التو بورتس اللي هيطلعوا دول، وزد نوت هي الكاركترستيك امبيدنس بتاعت الانبوت باور. فبقى عندك هنا حبه قوانين هي سهله قوي، دي بتقول لك ايه هي الريليشن بين الباور او بين الامبيدنس يعني والباور الخارج. لما حبينا نطبق عليها هنا اهو، يعني مساله اعتقد ده اسهل ما يمكن يعني، جه هنا قال لك ايه؟ قال لك الويلكسون باور ديفايدر. ايه ده؟ هو في فرق بين الويلكسون باور ديفايدر وبين الباور ديفايدر العادي؟ طب دي هنرد عليها بس مش دلوقتي، خليها متاخره شويه يعني. طيب اول حاجه لو لاحظتها هنا راح مديك الاكزامبل ده، قال لك ايه؟ انا عايز الباور 2 ضعف باور 1، يعني مديك الايه؟ الفاكتور اهو، اوكي. طبعا هو الريشيو هنا كده كانك بيقول لك ايه الريليشن دي اللي هي بي 2 ايكوال كي سكوير بي 1، مع كده ان الكي هنا اهو جذر 2، يعني هو دي الريليشن احنا اتفقنا عليها. فهو قال لك هنا مباشره بي 2 ايكوال 2 بي 1، يبقى كده الكي سكوير ايكوال 2. قال لك هنا بي 2 ايكوال 10 بي 1، فهنا بديك الريشيو بتوين ايه؟ الباور اللي خارج عندك، ومنها تعرف تحدد الكي، وراح مديك زد نوت. فكده المساله اتحلت اصلا. يعني انت مجرد بس تروح انت حط القوانين دي، طبعا القوانين دي مش جيفن، القوانين دي لازم تعرفها كويس. مجرد تحط القوانين دي يعني ايه؟ انا عرفت والله ان الكي ايكوال جذر 2، عرفت ان زد نوت ايكوال كام؟ 50، من غير ما تبص حتى هنا اهو هترجع تاني. طب انا عندي الكي وعندي زد نوت، هجيب زد واحد، عندي الكي وعندي زد نوت، هجيب كي 2، هجيب زد 2 بكام؟ اوكي. وبالتالي بقى عندك هنا ايه؟ عرفت تجيب، يعني انت عندك هنا بقى دي 50 اوم، عرفت تجيب ان دي 150 اوم، وعرفت تجيب ان دي كام؟ 75 اوم. طب عايز تعمل دبل معلش تشيك، قولي كده. معلش يا دكتور، انا اسفه، بس هو حضرتك بتقول ان هو B2 equal 2 في ال B1، يعني ضعف ال B2، صح؟ هو هنا جيفن في المساله ان هو عايز البي 2 ضعف البي 1. تمام. لا حضرتك بتقول لو 10 اضعاف ايه اللي هيتغير؟ معلش. هي كده ال 10 دي كده هتساويها مم. بالكي سكوير بس. يعني في الاخر انت بتساوي المعادله دي كده اللي انت شايفاها قدامي دي بالمعادله دي، وتعرفي هي الكي تمام بكام. تمام، اوكي. اوكي. لو تمام، كانت مثلا ميرسي 10 لحضرتك. كان 3 كان اي حاجه، يبقى كي سكوير ايكوال الرقم ده. تمام. تمام فكده عرفت الكي، عرفت الكي والزد نوت، كده خلاص بالنسبه لي اعرف اجيب زد واحد بكام، زد 2 بكام. حل لغز اي مساله في الدنيا انك تجيب البي اس هنا بكام هنا بكام. طب لو عايز تطمن شغال صح ولا لا، تعمل ايه؟ تاخد ال 150 دي بارل مع 75، بتاخدهم بارل مع بعض، تحط تربهم على مجموعهم يعني هيطلع 50، انت كده شغال صح، ماتشنج. اوكي. طب كده احنا ايه؟ كده احنا هو هنا بيقول لك ايه؟ فايند الكاركترستيك امبيدنس اوف اذر مايكرو ستريبس. فانت كده اول مطلوب خلاص حليته خلاص، جبت ده ب 150 ودي كام؟ ب 75 من المعادلات اللي احنا خدناها من شويه يعني. اوكي. طب وبعدين، سوري، طبعا في حاجه اسمها ويلكسون باور ديفايدر زياده عن اي باور ديفايدر في الدنيا. ايه هي؟ اللي هي حكايه انك برضو في معادله الار. ايه الار دي يا جماعه؟ تعال نشوفها بالتفصيل يعني. دلوقتي لو انت مدخل باور من هنا، واحنا اتفقنا خلاص ان احنا عندك باور ريشيو 2 ل1 وهيطلع جزء هنا جزء هنا اهو، في مشكله بتواجهنا. ايه هي المشكله اللي بتواجهنا؟ ان كتير قوي بيحصل لو في مشكله هنا، يعني لو انت ال 75 دول مثلا مركبها على اي حاجه في اي سيستم هنا اهو، وفي مشكله هنا في الماتشنج، يعني السيستم اللي جاي بعد كده في المستقبل حصل فيه مشكله في الماتشنج، فلما اركب عليه حاجه وحصل مشكله في الماتشنج هيحصل ايه؟ هيحصل ريفلكشن من هنا، هيطلع يبقى في رجعه من هنا اهو. فالرجوع من هنا ممكن يخش على البورت اللي جنبيه يأذيه. فالحل احط ايه؟ احط في النص هنا مقاومه، المقاومه دي تعمل ايزوليشن، عزل بتوين مين ومين؟ بتوين البورت ده، الاثنين اوتبوت اللي عندي. يبقى اذا ويلكسون باور ديفايدر في ميزه عن التي جانكشن باور ديفايدر او الباور ديفايدر من غير اي امبيدنس خالص. يعني خلينا نقول مثلا ان التي جانكشن هو ده، اوكي، ومايكرو ستريب هو ده اللي فيه ايه؟ انا حاطط لك امبيدنس، او امسك ده كده واحط لك هنا بين الاثنين دول امبيدنس هنا اهو، لمبه اليمنت، مقاومه، اوكي، او امبيدنس هنا اهو. فالويلكسون باور ديفايدر
بيتميز ان انت بتحط امبيدنس وليها قيمه كام؟ 1 بلس كيو سكوير على كي سكوير واللي فوق ده سكويرد. فقيمتها بكام؟ بقعد في كي هنا اهو، حسب برضو الريشيو اللي انت حاططها يعني. دي ميزه الويلكسون باور ديفايدر عن التي جانكشن باور ديفايدر. اوكي. طيب كده احنا خلصنا اول مطلوب كاركترستيك امبيدنس. ومعلومه طبعا، هي المعلومه دي هتيجي في الاخر بقى طبعا سؤال كسؤال. طالما انت عرفت امبيدنس في مايكرو، ممكن تعملها امبلمنتيشن، يعني ممكن تعملها ستراكشر مايكرو ستريب. ما احنا في الاخر اللاين ده او الامبيدنس دي ممكن نحولها ايه؟ لسيكنس بتاع لاين. يعني لو انتوا لاحظتوا هنا في الايه، في اللي اوت في الاخر، طبعا هو من هنا لغايه هنا اهو، هو ما قالكش الطريقه على اساس ان انت عارف اصلا المايكرو ستريب بتعمل ازاي. فكل الفكره هنا اهو، انا عايز اعرف التراك ده 50 اوم، طب الويتس هنا بكام؟ ايه ده، هعرف الويتس ازاي؟ هترجع لقوانين المايكرو ستريب، دبليو على اتش او دبليو على دي. اوكي، فانكشن في ايه؟ فانكشن في الابسلون افكتيف بتاعك، فبتعوض بس لازم حضرتك وقتها تديني البالانس دي يا دكتور، صح؟ الاي والبي. ايه ده تاني كده؟ يعني وقتها لازم يكون معايا الجيفنز يا دكتور، يعني دي او لازم. الدبليو برافو والابسلون. عليك، برافو عليك، صح. لازم يكون معاك مش دبليو، انت هتجيب دبليو، لازم يكون معاك الايه؟ لازم يكون معاك اول حاجه الابسلون بكام، ارتفاع السبستريت بكام، يعني الاتش بكام او البي بكام. يعني لازم يكون معاك معلومتين مهمين جدا دول، ابسلون ار بكام، اوكي، وكمان ارتفاع السبستريت بكام. وانس وكل مره بعوض بزد مختلفه يا دكتور، صح؟ بالظبط. يعني انت عشان تعرف تجيب الويتس هنا بكام، يعني انت كانك هنا بتحل معادله كام مره مايكرو ستريب؟ 3 مايكرو ستريب. مره تحط زد ب 50 اوم، ومره 150 اوم، ومره 75 اوم. واخد بالك؟ كانك بتحل 3 مايكرو ستريب. اوكي. عشان كده يعني لو في امتحان في مساله طويله زي كده، هتلاقي ان انا قللت في عدد الاسئله. لو هجيبها هتلاقي عدد اسئله اقل، بدل ما تلاقي 4 اسئله في الامتحان بقى 3. هراعي القصه دي يعني ما تقلقش من قصه طول الامتحان. انا هراعي لو في مساله طويله زي كده هروح بأقل سؤال في الامتحان. اوكي. طيب، فكده انت لما عرفت ان 150 اوم تمام يا دكتور. او طب 75 معلش، هو اوم دلوقتي لو ما بجيب او الدي والدبليو بحطهم في الرسمه ولا؟ انت فيها بعد ما خلص الباوربوينت ده كده المفروض تحط باوربوينت كمان، او انت تحل بايدك كمان. ايه هو بقى؟ ازاي هتعمل الرسمه دي؟ يعني الرسمه تعملها ازاي؟ حط معادلات بقى، دبليو على دي بكام وبتحسبها بكام، وفي الاخر ترسمها لي بالشكل ده اللي انت شايفه ده. تقول لي مثلا والله 50 اوم اهي، تبين ان انت فاهم ان كل ما الامبيدنس لو انت خدت بالك بتزيد، الويتس بتاع اللاين بيقل. واخد بالك؟ يعني ممكن تكون ده ايوه حل تمام. صح مثلا، وتيجي على الرسمه وتروح حاطط لي ان الويتس هنا هو ده، وتروح كاتب فوقيها ان هو 150 اوم، 75 اوم، 50 اوم. طب ما كده تنقص ليه؟ انت مش راسم صح. فخد بالك من القصه دي. كل ما الويتس طبعا انت بتطلع اصلا اوريدي نتائج، انت ال 50 اوم ده هتطلع قدامها ان انت مثلا 3.5 مللي، لما تيجي تحل 150 هيطلع مثلا 1.5 مللي. فاوريدي اصلا عندك ارقام بتقول لك ان ده اصغر، مش حفظ يعني. ماشي. طيب، فكده انت ايه؟ انت كده عملت ايه؟ يعني اول حاجه عرفت تجيب الاول كلمه السر اللي هي الامبيدنس بتاعت الايه، بتاعت الاوتبوت بورتس دي كده اهو. دي اول حاجه. الحاجه الثانيه، ممكن تعملها امبلمنتيشن مايكرو ستريب زي ما انت شايف في التوب فيو ده، لو انت عارف من الايكويشنز بتاع مايكرو ستريب يعني. طيب، الحاجه اللي بعديها، طبعا لو الميتنج قفل بعد 10 minutes هشغله تاني يعني. الحاجه اللي بعديها قال لك والله انت مطلوب منك تعمل تحسب لي ريفلكشن كوفيشنتس لو انت قعدت تبص من اوت بورت. يعني ده قصه غريبه دي، يعني ايه؟ قال لك انت هتبص من هنا هتلاقي ماتشنج بجد. ما لما اجي ابص من هنا ال 50 اهي، هتشوف 150 و75 بارا ب 50، فماتشنج زي الفل. افرض بقى انت عايز تدخل باور من هنا، يعني بص من هنا، يا ترى هتلاقي ماتشنج؟ الاجابه لا. ليه؟ لما اخش من هنا هشوف ال 150 بارا مع كام؟ مع ال 50 اهي، فهتقرا كام؟ 37 اوم. فكده في ايه؟ في ريفلكشن كوفيشنت. لما ابص من هنا يبقى شايف 150 بارا مع 50، يبقى هنا في ميس ماتش اهو. لما احسبهم طلعت مجموعهم كام؟ يعني ده مع ده باراليل طلع 37، ودي كام؟ 75، مش متساويين. يبقى كده في ميس ماتش، يبقى كده في ريفلكشن كوفيشنت بكام؟ راح طالع بقى اللي هو ايه، 37 ناقص 75 على مجموعهم. نفس الكلام بيتكرر فوق. لما اجي ابص من هنا، هل لما اجي ابص من هنا هشوف ماتشنج؟ تعال نشوف. انا بص من كام؟ من 150،
هشوف ايه؟ هشوف 75 بارل مع مين؟ بارل مع ال 50 اوم. لما اخد دي مع ال 95 بارل مع 50، ال 95 بارل مع يطلع 30 اوم. يعني ال 150 شايفها كام؟ 30. يبقى كده في ريفلكشن. يبقى انت لو دخلت باور من هنا هيرجع تاني عليك انت جزء منه. وعشان كده ممكن تحسب هنا ايه الريفلكشن كوفيشنت اللي هي ايه؟ الجاما 1 وجاما 2. ده المطلوب الثاني بتاع مين؟ بتاع البورت ده يعني. ماشي. هقفل الميتنج ده بتاع واحد جديد واشرح بقيه الايه؟ بقيه التو ايكويشنز دول يعني، عشان خلاص هو ناقص. هو لسه ناقص 8 دقايق. انا ممكن اكمل الايكويشن مره طبعا، فيديو مكمل واحد. طيب الجزء اللي بعديه بيقول لك ايه؟ ديزاين كوارتر ويف ترانسفورمر تو ماتش ذا اوتبوت لود تو 50 اوم. ايه الكلام ده؟ تعال نشرحه بالتفصيل. هو هنا عايز ايه؟ هو راجل بيقول لك انت عندك هنا مشكله مش حاسس بيها. ايه هي المشكله دي يعني؟ قال لك انت فاكر ان 150 اوم دول ينفع تشتغل بيهم؟ فانت تقول له اه، ايه المشكله يعني؟ كده الديزاين شغال والباور صح. قال لك لا، انت في عندك ثيوري في الصناعه بتقول لك ما ينفعش تسلم بورده بالشكل ده. يعني ايه ما ينفعش تسلم بورده بالشكل ده؟ لازم يكون البورت الانبوت او البورت الاوتبوت ستاندر. يعني ايه ستاندر؟ يعني 50 اوم، ده اللي احنا عارفينه طول عمرنا. وبالتالي لو انت سلمت بورده زي كده تتصنع وناس تشتغل عليها، اللي يجي بعدك يركب اي حاجه هنا هيضيع. اللي يجي يركب هنا حاجه هيضيع. ليه؟ انت مش مسلم هنا 50 اوم، انت مسلم 150 اوم. يعني البورد دي لو كده حبيت تشتغلها في سيستم مش هتشتغل. طب ايه الحل؟ قال لك ترجع لدرس بتاع الترانسفورمر. عشان كده يمكن مراجعه الدرس ده بتعدي على مايكرو ستريب وبتعدي كمان على مين؟ على الترانسفورمر. ترجع على على الترانسفورمر لمبه 4 ده وتركب لي هنا حل تحل لي المشكله دي. طيب حط المشكله وحلها. ايه هي المشكله؟ انا عايز هنا اركب جهاز مقاومته 50 اوم ودي 150. يبقى احط هنا في النص ايه؟ اهي لامدا 4 ترانسفورمر. طب قيمتها كام؟ 50 مضروب في 150 تحت الجذر تطلع 86 اوم. طب اللي بعديها نفس الكلام. انا عندك هنا كام؟ 75 وعايز اركبه على جهاز كام؟ 50 اوم. طيب لما احب اركبهم على بعض اجيب هنا ايه في النص؟ اهو لامدا 4 ترانسفورمر. طب قيمته بكام؟ يبقى 50 هيتضرب في 75 تحت الجذر هيطلع القيمه دي. وهل دول لما اخلصهم محتاج اجيب في الرسمه الويتس بتاعهم؟ الاجابه اه. يبقى انت هنا بعد ما تخلص لامدا 4 ترانسفورمر ده بتروح عامل ازاي؟ بتروح كمان حاسب الويتس هنا بكام عشان ترسمه كويس. اوكي؟ فكأن المساله دي شامله الترانسفورمر طب مش شامله مايكرو ستريب. معلش يا دكتور، بحسب هنا الويتس ازاي؟ برضو المايكرو الرولز المايكرو ستريب. ايوه بالظبط. انت عندك هنا ايه المقاومه كام؟ حسب ما انا شايف 86. هنا 61 مثلا اوم. 61 اوم. الارتفاع السبستريت ما انت عارفه من نفس المساله. والابسون ار عارفها. والابسون ار جبت منها مين؟ الابسون افكتيف. فخلاص كانك بتحل مايكرو ستريب تاني. يعني كانهم 5 مايكرو ستريب في الاخر. بالظبط كده. مم. واخد بالك؟ تمام. بس دي قصه ايه؟ الباور ديفايدر بالتفصيل الممل. اوكي؟ خلينا برضو ايه يعني عشان ما اقطعش الفيديو ده 5 دقايق. هقفل الفيديو ده وافتح واحد تاني. اوكي؟ تمام فادوني كده 5 دقايق برضو احول الفيديو. عايز برضو اتاكد ان التسجيل اتسجل كويس يعني. هقفله عشان التسجيل يشتغل واخش تاني. تمام.